اهلا وسهلا بيكم دكاتره ثالثه ثانوي. معاكم البروف خالد حسني من استوديوهات اليوم السابع في المراجعه الفاينل ريفيجن في ماده البيولوجي. ان شاء الله مع بعض هنبدا نعمل ستريس على بعض البوينتس المهمه جدا عندنا، ونبتدي ان شاء الله في اول بوينت. جايب لك هنا تيبل، طبعا بيقول لك هنا ان في عندي تو ستيمولاس، الستيمولاس الاولانيه A و B، وطبعا بيقول الستيمولاس الاولانيه دي فاست والتايم اوف ريسبونس بردك فاست، والافكت فانيش افتر شورت بيريد اوف تايم، يعني بتنتهي بعد فتره قصيره. انما B needs more time والتايم اوف ريسبونس سلو وريمينز فور لونج بيريد اوف تايم. حضرتك التيبل دوت ترجع للمعلومه بتاعتك الرئيسيه، وهي ان النيرفس ستيمولاس از فيري فاست والهرمونال ستيمولاس از سلو ستيمولاس. يبقى انا خدت المعلومه الصغيره في كتاب حولتها لك الى سؤال، وتوقع كده دايما. طيب جميل جدا. بيقول لي which stimulus indicates hormonal stimulus. خلاص، ما انا عرفت المعلومه. hormonal stimulus اللي بيتميز بالسلو موشنز اوف stimulus، لان هو طبعا ديبند على البلد بلازما اللي بتعمل ترانسبورتيشن للهرمون from secretion site to the target site. يبقى انا بقول له P. which stimulus indicates the nervous stimulus. nervous stimulus هي ال fast respond and fast speed، هي الاجابه رقم A. As the stimulus P is slow one because stimulus P دي ليه بطيئة؟ لأن because it depends on the secretions of hormone into blood plasma that be transported from secretion site to the target site. يعني بيتفرز من مكان السكريشن إلى مكان التارجت اللي هيأثر فيه. وننتقل إلى البوينت الثانية. جايب لي تيبل بردك بيوضح لي فيه كمية الاي تي بي اللي تم إنتاجها في 3 ديرز، 3 أنواع من أنواع الديرز أو الغزلان خلال الريس. طبعا دي ارقام افتراضيه. بيقول لي عندي هنا دير A و B و C، وبيقول لي افتر 10 minutes وافتر 20 minutes وافتر 30 minutes. عايز اقول لكم على حاجه مهمه جدا يا سنه ثالثه، واسمعها من البروف خالد، نصيحه مهمه جدا. النصيحه دي بتقول ايه؟ بتقول لازم نعمل ستريس على كل الجيفن اللي مديهوني، ولازم نركز جدا على كل جيفن اللي مديهوني في البروبلم اللي عندي. اصبحت المسائل البيولوجي نفسها اصبحت السؤال بروبلم، لازم اطلع الجيفن بتاعه، اطلع اشوف كلمه بيفور افتر، الاماونت، الريس طوله قد ايه، 40 مينتس وهكذا. تعال نتكلم على الدير A ودير B ودير C. طبعا هو الريس بيقول لي 40 مينتس، طبعا بيقول لي الدير A ده كان 38 اي تي بي في البدايه او افتر 10 مينتس، بعدين بقى 38 تاني، وبعدين بقى 38 تاني بعد 30 مينتس. دير بي بيقول لي 38 اي تي بي في اول 10 دقائق، بعدين انتج 2 اي تي بي، بعدين انتج 0 اي تي بي، بعدين افتر 10 مينتس 38 اي تي بي، بعدين 2 اي تي بي، بعدين 38 اي تي بي. which deer stop and doesn't complete race؟ اقول لك انا الدير اللي ما كملش الريس هو الدير اللي وصل ل 0 اي تي بي، يعني وصل افتر 30 مينتس، يعني صفر، يعني جاله بليدنج، يعني جاله ماسل سبازم. زي ما انت عارف معلومه الماسل سبازم ان الماسل سبازم بيحصل شورتج اوف اي تي بي. طب ده انا باجي اقول لك ان الدير ده جاب 0، طب ما واحد يجي يقول لي طب ما هو بي سي دوت 2 اي تي بي اهو، اقول لك لا، سي ده لحق نفسه، وقف، خد ريسته، رجع تاني عمل ايروبيك ريسبيريشن، بقى 38 اي تي بي. يبقى عايزين نركز السؤال. بعد كده بيقول لي which deer suffers from muscle spasms that may lead to bleeding. طب لو انت معانا نشوف الماسل سبازم ليد تو بليدنج، يبقى الدير نمبر بي، وده اللي يعاني من بليدنج او يعاني من نزيف، لان اسباب الماسل سبازم شورتج اوف اي تي بي او شورتج اوف كلين ستريس انزيم او ارايفل اوف فولس نيرف امبلس. خلي بالك انا ممكن اخد اي انفورميشن من ديت واقدر اعملها لك الى هيئه كويشن سؤال واحولها فيه كمان. طيب which deer respire aerobically in all time؟ يعني بيقول لك انهي دير بيتنافس ايروبيكالي. انت عارف ان ايروبيك ريسبيريشن من اولى ثانوي او ثانيه ثانوي ان الايروبيك ريسبيريشن بروديوس 38 اي تي بي، اما الانايروبيك ريسبيريشن فهو بينتج 2 اي تي بي بلس لاكتيك اسيد في حاله المسلز وحاله البكتيريا، و2 اي تي بي بلس 2 ايثايل الكحول في حاله اليست الخميره. بقول له which deer respire aerobically، انهي دير respire aerobically in all time of race؟ بقول له طبعا الريسباير ايروبيكالي ده اللي بيتنفس هوائيا هو all time all over time، ده رقم ايه. لكن لو قال لي ريسباير ايروبيكالي وبس سكت ما قالش all over time، اختار كله، لانه اكيد كله تعرض الى الايروبيك ريسبيريشنز. سؤال رقم دي بيقول لي animal deer C may be exposed to accumulation of lactic acid. هو animal C ده ممكن يعاني من accumulation of lactic acid؟ اقول له ده اكيد عانى من accumulation of lactic acid. معنى وجود ال 2 اي تي بي معناها ان الدير ده قابل او عمل ريس او عمل انايروبيك ريسبيريشنز فكون 2 اي تي بي بلس لاكتيك اسيد. كمان اللي عنده لاكتيك اسيد اللي هو بي، يبقى A وبي او سي، بي وسي دول عندهم accumulation of lactic acids، ولكن بي لحق نفسه او بي ما لحقش نفسه، وسي هو اللي لحق نفسه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what is the cause of muscle spasm for deer؟
هو ايه يا ترى اسباب الماسل سبازم؟ هو بيقول لك دي يعني بيعمل لك جنرال كيز، يعني بيعممها لك، ولكن اللي سبب الماسل سبازم عندنا طبعا هنا اول حاجه شورج اوف اي تي بي، شورج اوف اوكينيستريز انزيم، ولا arrival of false nerve impulse. بقول له all the previous. لكن لو قال لي from the table يعني من التيبل اقول له فعلا شورج اوف اي تي بي بس. طب spasm in smooth muscle can be described as، هو السموث ماسل ممكن تعاني من ماسل سبازم؟ طبعا ممكن تعاني من ماسل سبازم. اعراض الماسل سبازم في السموث ماسل هي temporary goes and back، يعني مؤقته بتروح وتيجي، زي مثلا المغص والكلام ده كله، او الماسل فاتيج اللي بيجي في الاستومك. only head without neck of sperm enter ovum. ايه اللي يحصل لو الهيد فقط without sperm دخلت الاوفم؟ بقول له بيحصل fertilization only without division، يعني مش هيحصل division. هتقول لي الفيرتيلايزيشن حصل لان الهابلويد نيوكليوس of sperm combine with haploid nucleus of ovum to form zygote 2n، وبالتالي بيحصل fertilization ولكن مفيش division. ايه اسباب ان مفيش division؟ اسباب ان مفيش divisions ان التو سنتريولز ما دخلوش inside ذا ovum، ما دخلوش جوه الاوفم. ننتقل الى بوينت الثانيه. Examine the following results that indicate the concentrations of GH hormone. حضرتك جايب لك GH تركيزه، وجايب الكونسنتريشنز، وجايب لك النورمال ريشيو كمان، وجايب هنا الايدج. خلي بالك من الايدج، لان طبعا امراض الجي اتش او امراض الجروث هرمونز او امراض عموما الهرمونز ريليتد طبعا للايدج، العمر. معظم الهرمونات ريليتد تو الايدج. يعني الدكتور من الاخر كده لما بتيجي تكشف عنده بيقول لك وريني بطاقتك كده، يشوف يتاكد من السن والكلام ده كله. طيب اول حاجه عندي بيرسون A بيرسون B وبيرسون C. الكونسنتريشن 1.9، الايج 47، B 0.8، الايج 8، C 6.9، الايج 32، وجايب النورمال خلي بالك منه. who person from above indicates normal state without problems. مين في دول او عنده normal state مفيش اي مشاكل عنده؟ طبعا الاجابه تبقى A، لان A دوت لو انت لاحظت هو 1.9 ده في النورمال ريشيو، وعمره 47 يبقى ما بيعنيش اي حاجه، والريشيو بتاعه في النورمال. Who person from above indicates acromegaly state. acromegaly state ده بتيجي في حاله او حاله الادلت hyper secretions of GH in adult. الاكروميجالي معناه extremities of bones او enlargement of extremities of bones الهاند والفيت والسكال. الاكروميجالي ستيت حصلت في انهي واحد؟ بدور على واحد ادلت، يعني يا اما 47 يا اما 32. ايه ده لسه مش ادلت، ف 32 ده هو الادلت، وفعلا البرسنج بتاعته كان 6.9، يبقى الاجابه عندي سي. Who person from above has جيجانتيزم، عنده جيجانتيزم العملاقه، والعملاقه بتحصل نتيجه الهايبر سكريشنز اوف جي اتش، ولكن افتر بيبيورتي او بيفور بيبيورتي، بعد قبل سن النضج. يبقى بقول له جيجانتيزم العملاقه نو وان اوف زيم، لان اللي عندي رقم اللي هو عنده 8 سنين ده 0.8، يعني حاجه برسنج قليله جدا. طيب فبقول له هنا الجيجانتيزم نو وان اوف زيم. Who person from above has dwarfism. عنده dwarfism. طبعا لما بتكلم على dwarfism او القزم او التقزم يبقى ده الاجابه نمبر بي، لان بي ده عنده 8 سنين، ولكن البرسنج بتاعت الجروث هرمون مش في النورمال ستيت بتاعته. طيب which hormone affect on male secondary character indirect. في هرمون بيأثر على الميل سكندري كاركترز دايركت اللي هو التستوستيرون هرمون والاندروستيرون هرمون، وفي هرمون بيأثر اندايركت زي ال اتش اللي بيحافظ على تكوين الانترستيشال سيلز اللي موجوده جوه التستس اللي بتحافظ على تكوين التستوستيرون هرمون. يبقى ال اتش هرمون اللي بيحافظ على تكوين انترستيشال سيلز. which hormone affect on fertility of male. fertility of male هو production of sperm. طبعا انا عندي هرمونز بيأثر على البرودكشن اوف نمبر اوف سبيرمز اللي هو الاف اس اتش اللي هو بيحفز على تكوين السبرماتوزوا داخل الميل، وليه طبعا الرول بتاعه داخل الفيميل هو تكوين الجرافيان فوليكل. ننتقل الى بوينت ثالثه يا سنه ثالثه. What is the source of first mitochondria embryo receives it. ايه مصدر الميتوكوندريا الاولى؟ حضرتك لو انت ركزت في السبيرم، فالميتوكوندريا بتاعت السبيرم كانت موجوده في الميت بيس، وبالتالي الميت بيس بتبقى اوتسايد ذا اوفم ما بتخشش، انما الهيد والنيكل بيدخلوا. اما الفيرست اوفم يتم استلامها من او فيرست ميتوكوندريا بيتم استلامها من الاوفم، يعني الاوفم بتاعت الفيميل هي اللي بتحتوي على الميتوكوندريا عندنا. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي which organelle do you expect its presence in acrosomes. طبعا بقول له انهي اورجانيل موجود في الاكروسومز. طبعا دي معلومه بتعتمد على تانية ثانوي او اولى ثانوي كمان. بقول له الاكروسومز ده بروديوس انزيمز، يعني بينتج انزيمز، وزي ما احنا عارفين انزيمز هي عباره عن لايزوزومز
وزي ما احنا عارفين ان اللايزوم دي بيتم انتاجها عن طريق جولجي بادي، فالطبيعي جدا ان اكروسومز ده بيحتوي على الاباريتس اللي هو الجولجي بادي اباريتس او جهاز جولجي اللي بيتم انتاج اللايزوزوم، واللايزوم دي بيتم انتاج الانزيمز او بتحتوي على الانزيمز زي الهيالورونيز انزيم اللي بيتم افرازه to dissolve part of ovum coat. السؤال بعد كده what is the difference between primary germ cell and primary spermatocyte؟ طبعا السايز هو الاختلاف بينهم هنا السايز، لكن النمبر اوف كروموسومز بيبقى الاثنين ايكوال بعض، عددهم متساوي في النمبر اوف كروموسومز، والتايب اوف كروموسومز طبعا بيحتوي الاثنين على سوماتيك كروموسوم و6 كروموسوم، وبالتالي بقول له السايز. السؤال اللي بعد كده او ننتقل بوينت ثانيه. البوينت اللي بعد كده بقول له the sperm is considered as tadpole shape، لان انا عارف السبرماتيد بيتم تحولها او تشكلها على هيئه سبيرم اللي هو تادبول شيب اللي هو بيحتوي على الفلاجيل. In order to produce more production of meat we should fertilize ovum with. عايزك تركز معايا جدا ان انت عندك two types of sperms X و Y، لكن عندي one type of ovum وهي XX يعني او X only يعني بتحتوي على X بس. طبعا لما بتكلم على ان انا عايز اعمل برودكشن اوف ميت يبقى انا عايز الميل برودكشن، يبقى بحاول ان السبيرم واي بعمل له فيرتلايزيشنز مع الاوفم اكس وبينتج لي اكس واي، وبالتالي بنتج الميلز عندنا to produce طبعا meat productions. So radiation is a method that is used from 1923 since this method can damage the nucleus of ovum. طبعا الراديشن ممكن نستخدمها تو دامج نيوكليوس زي ما بيتم في عمليات الرينيوكليشنز، بدمر الاوفم نيوكليوس عشان احط فيها امبريونيك نيوكليوس. دبليكيت نمبر اوف كروموسوم، طبعا بستخدم الدبليكيشن نمبر اوف كروموسوم زي ما بيتم في الارتفيشال بارسينوجينيسيس. يبقى الراديشن سلاح ذو حدين وممكن نستخدمه في طريقتين مختلفتين، وهي الدبليكيشن نمبر اوف كروموسومز في نفس التوقيت بقدر ان انا اعمل دامج للنيوكليوس. يبقى بوز A and B. ننتقل الى بوينت جديده. What will happen if morula separations into two halves but not completely؟ يعني بيقول لك ان الموريولا عندك اتقسمت ولكن مش completely، يعني ما اتقسمتش كلها، واول ما يجي في مخك الموريولا بتتقسم يبقى ده identical twins. ركز، قال لك not completely يعني ما اتقسمتش كلها، يبقى لازم تركز جدا معايا ان دول Siamese twins توأم مثالي، يبقى identical Siamese twins، يبقى بقول له formation of identical Siamese twins. The occurrence of sexual reproduction is always associated with sexual reproduction دايما بيرتبط ب هل presence of gametes؟ لا، ما انا عندي ان انا اقدر اعمل sexual reproduction عن طريق السوماتيك سيل زي ما بيحصل في conjugations. presence of two different individuals، طب ما هو سواء conjugation او سواء gametes لازم يبقى عندي two individuals متشابهين. occurrence of genetic variations، لازم يبقى عندك تنوع وراثي، دي حاجه اساسيه، ولكن السكشوال ريبرودكشن لازم يرتبط بتكوين الزيجوت، وده الاساس عندي، ده الاساس عندنا، يبقى ده المين كوز اوف سكشوال ريبرودكشنز، او الاساس عندي دايما مرتبط بتكوين الزيجوت فورميشنز سواء كنت بعمل كونجوجيشنز او كنت بعمل سكشوال ريبرودكشنز. ننتقل الى بوينت جديده. meiosis is taking place in all of the following living organism except طبعا formation gametes in gametophyte. الاوكنايت carries out meiosis، الزيجوسبور carries out meiosis، sporangia of sporophyte carries out meiosis. بالمناسبه الاوكنايت والزيجوسبور sporangia كل ده to n. formation of gametes in gametophyte، طبعا formation of gametes زي ما احنا عارفين ان الجاميتوفايت هابلويد، وبالتالي لما بيجي يكون الجاميتس بتاعته بيكونها بالميتوزس ديفيجنز، والوحيد اللي بيحتوي على الميل جاميتس والفيميل جاميتس على الانتيريور سيرفيس اوف ذا جاميتوفايت، وبالتالي بيعتمد على الميتوزس ديفيجن في تكوين الجاميتس بتاعته، زيه زي الدرونز بالظبط. لما بيجي يكون السبيرمز عنده بيتم تكوينها عن طريق السبرماتوجينيسيس بالميتوزس ديفيجن، لان الدرونز هابلويد. The infected phase for the each female anopheles and the human is similar in، يعني الانفكتيف ستيج للانوفيلس زي ما احنا عارفين هي الجاميتو سايتس، والهيومن طبعا بتبقى السبورزويدز. طبعا site of its presence، لا طبعا site of formations its way the its formations ولا its chromosomal number، its chromosomal number. الكروموسوم نمبر هنا الجاميتو سايت هي هابلويد والسبورزويدز برضك هابلويد، فهم بيشتركوا ان هم الاثنين هابلويد. In which mother cell vanished after their divisions؟ المادر سيل بتختفي في انهي ما عدا ايه؟ طيب باراميسيوم طبعا بيعمل باينري فيجنز بيختفوا، الاميبا بتعمل باينري فيجنز، البكتيريا بتعمل باينري فيجن، اللي ما بيعملش باينري فيجن هي اليست فانجس اللي الباد بيكون باد والباد بتاعها يا اما ريمينز ويز مادر سيل او سيبريت تو فورم اندبندنت لايف، وبالتالي اليست فانجس ده الاختيار المناسب.
البوينت بعد كده after isolation the group of antibodies from certain person we found that each group of antibody has special variable regions is referred to. حضرتك احنا خدنا سامبل من الراجل ده وجدنا ان هو عنده varieties of antibodies، يبقى الراجل ده اتصاب ب more than one type of microbes، يبقى body of this person has been infected by different agents of microbes او agent of antigens. يبقى الراجل ده اتصاب بكذا عدوى وبالتالي كون له كذا نوع من انواع الانتي بودي، كل نوع من انواع الانتي بودي specific to type of antigen او to type of microbes. B plasma cell is characterized by البي بلازما سيل مميزه ان هي rich in endoplasmic reticulum، لان طبعا البي بلازما سيل مسؤوله عن انتاج البروتينز اللي هو الانتي بودي او immunoglobulin، وانت عارف من اولى ثانوي ان الاندوبلازميك ريتيكولم بتعمل شويه تشينجز على البروتين، يبقى المفروض تبقى عارف معلومه ان البي بلازما سيل بتحتوي على اندوبلازميك ريتيكولم. السؤال اللي بعد كده which of the following is considered male lymphoid organs. الميل ليمفويد اورجن عندي هي الاورجنز اللي هي بتعمل برودكشنز او بتقدر تنتج الوايت بلاد سيلز ايا كان نوعها، زي السايمس جلاند اللي بتنتج تي ديفرنت تايبس اوف تي سيلز، وزي البون مارو اللي بينتج اللي هو اول ليمفوسايتس وبينتج عندي بردك السيم ليمفويد سيلز. يبقى انا بقول له البون مارو والسايمس جلاند. البوينت اللي بعد كده white blood cells that are multi-lobed. انا عندي مالتي لوبد او مالتي نيوكلييتد هي النيوتروفيلز، ودي خلايا اتاك بكتيريال انفكشن، هم بيعملوا انجست اند دايجست بكتيريال انفكشنز، وبالتالي بقول له نيوتروفيلز. هو مش جايب نيوتروفيل مالتيبل تشويس، هو بيقول لي one of the cell that attack bacterial infections and inflammations، فبقول له طبعا اكيد النيوتروفيلز. Which of the following lymphoid organ that doesn't covered with capsules or membranes. السؤال ده جميل جدا، بيقول لك اني اورجان معنوش كفر من الكابسولز او الممبرينز. سايمس جلاند عليها كونكتيف تيشو، السبلين طبعا عليه تيشو ابيثيليال تيشو طبعا، والليمفونودز طبعا عليها كابسولز، وبالتالي البايرز باتشز هي اللي ما عليهاش ممبرينز، لان بنقول البايرز باتشز عباره عن aggregated cells of lymphoid cells under the mucous lining wall of small intestine، وبالتالي بختار بايرز باتشز الاجابه الادق. What is the similarity between plasma membrane in the plant and the plasma membrane of human؟ زي ما احنا عارفين يا جماعه ان البلازما ممبرين في البلانت والبلازما ممبرين في الهيومن البوث اوف ذيم طبعا ار ليفنج تيشو، لان هم طبعا بيدخلوا حاجات، بيعملوا كنترولز على الحاجه، بيدخلوها بيخرجوها، فبيعملوا كنترولنج على الحاجه، وبالتالي بعتبرهم فايتال. تاني نقطه ان هم بوث كونتين فوسفوليبيد. اي بلازما ممبرين، اي ممبرين ربنا خلقه، اي ممبرين بقول ممبرين ما بقولش وول، فبيحتوي على فوسفوليبيدز. تاني نقطه بوث كونتين ريسبتورز، لازم البلازما ممبرين يبقى عليه على السيرفيس بتاعه ريسبتور تو ريسيف او تو كومباين with the chemical substance او with the hormones او الكلام ده كله. يبقى بقول له all the previous، يبقى ده وجه تشابه بينهم في كل النقط ديت. البوينت اللي بعد كده MHC protein is located on. ال MHC protein هو الميجور histocompatibility، وده موجود على two types من الوايت بلاد سيلز اللي هي الماكروفيج والبي بلازما سيلز، والاثنين دول طبعا بيبقى عندهم MHC عشان بيتحد مع الانجين fragments to present it on the surface of the cell، وبالتالي بقول له دايما MHC موجود على البي بلازما سيل وموجود على الماكروفيج. بنأكد على المعلومه دي مهمه جدا جدا يا سنه ثالثه. Which step is carried out after activation of complements؟ الخطوه اللي بعد الاكتيفيشن بتاع الكومبلمنتس، طبعا لما بيأكتيف الكومبلمنتس فانت بتدوب الانجين وول، وبالتالي الميكروب ايزلي تو بي انجلفد باي ماكروفيج، يبقى انت بتصدر دور الماكروفيج عندك، فبقول له engulfment of microbes components. Examine the following. The number of nucleotides are located on mRNA for making protein synthase is 300. So the number of nucleotide on the DNA strands خلي بالك قال DNA strands مش ستراند واحد، وعايزك تركز معايا جامد جدا. هو بيقول لك انت عندك كام نيتروجينيوس بيز موجود على ام ار ان اي؟ انت عندك 300 نيتروجينيوس بيز موجوده على الام ار ان اي، وبيقول لك عدد النيوكليوتيدز اللي تم نسخهم او حصل ترانسكريبشنز منهم مني. طبعا الام ار ان اي بيتعامل مع ستراند واحد من الدي ان هو 3 to 5. 3 to 5 دوت خلي بالك عليه 300 بلس 3 ستوب كودون، تمام كده؟ طبعا وبعد كده بنزل هلاقي بردك 300 موجودين، يبقى مجموعهم مور ذان 300 دبل، يعني ازيد من الدبل بتاع ال 300، لان هو ما قالش دي ان اي ستراند. لو قالك دي ان اي ستراند ممكن تقول 303 303 معايا كده، لكن هو قال على دي ان اي ستراندز يبقى عايز التو دبل ستراند، يبقى 300 و300 وهنا 3 وهنا 3، يبقى مور ذان دبل 300. البوينت اللي بعد كده First amino acids in hemoglobin protein. حضرتك
ما يضحكش عليك بصيغه السؤال، اي امينو اسيد اي بروتين ربنا خلقه فهو اول بروتين عندي هو المقطوره بتاعتي وهو الميثيونين بروتين، والميثيونين امينو اسيد. الميثيونين امينو اسيد هو الفيرست امينو اسيد ان اول تايبس اوف بروتين، سواء هيموجلوبين بقى، سواء كان ايا كان نوعه، كرياتين، كولاجينز، اي حاجه، في برينوجين حتى، كل دي انواع بروتينات ولا بد من وجود الميثيونين. حاجات ثابته فاكت حقيقيه، وهو اول امينو اسيد اسمه ميثيونين، اول كود على الام ار ان اي اسمه اي يو جي، اول انتي كود وهو التي اي سي او عكس الاي يو جي طبعا، وهو ده اول انتي كود، ودي حاجات بتبقى ثابته يو اي سي وهكذا. فيرست انتي كود ان ذا بروتين سينث، زي ما قلنا اول انتي كود عندي هو اليو اي سي، ده اول انتي كود موجود عندي في البروتين سينثيز، لان طبعا اول كود هو الاي يو جي فعكسه يو اي سي. طب اول جينيتك انفورميشنز موجوده بعد البروموتر على طول او عكس الاي يو جي هو التي اي سي. What is the number of nucleotides are located on the single strand of the DNA needed to form 300 amino acids؟ طيب على single strand DNA 303. اجمع ايه؟ انا عديت النمبر اوف الامينو اسيد اللي هو 300، بضرب 300 دول في 3 يبقى ب 900 بلس، طبعا لان انا عندي بلس 3 يبقى 903، يبقى الاجابه 9.3 903. وننتقل للجزء اللي بعده. What is the name of the parts that form integral part of B site in large ribosomal subunit؟ بقول بيبتايدل ترانسفيريز انزيم، هو ده الانزيم اللي موجود وبيكون انتجرال بارت في البي سايتس، وده الاكبر جزء موجود، وده انزيمز بيكون بيبتايد بوند عن طريق ريموفال اوف هيدروجين جروب من الامين جروب، وريموفال اوف هيدروكسيل جروب من الكربوكسيل جروب. What is the least number of tRNAs that is needed to form 300 amino acid or 15 types؟ الليست نمبر بختار العدد بتاع الامينو اسيد يبقى 15 types. What will happen if there is no TAC at the starting sequence information for protein synthesis؟ طب ال TAC ده لما تعالى نترجمه على الكود يبقى AUG، يبقى اقول له the protein synthesis will stop او no formation of protein، لان معنى غياب ال TAC على ال DNA معناه غياب لل AUG اللي هو الاول كود، وغياب اول كود معناه no protein synthesis، يعني ما فيش تصنيع للبروتين. السؤال اللي بعد كده what is the similarity between structural proteins and regulatory proteins؟ structure protein و regulatory proteins بقول له in functions طبعا في الوظيفة، method of formations ولا in the first amino acid form. طبعا first amino acid واحدة فبقول له in function في الوظيفة ده غير ده، والmethod of formation طريقة التكوين، فبقول له الفانكشنز لا طبعا مش هختارها، بختار الميثود اوف فورميشن وبختار فيرست امينو اسيد شير، لان ستراكشر بروتين او ريجولاتوري بروتينز فالاثنين بيكونوا من اول امينو اسيد اسمه ميثيونين بروتين، ميثيونين امينو اسيد. السؤال بعد كده which indicates that the cell needs large quantity for stone proteins. طبعا اول حاجه بريزنس اوف بوليسومز اللي هو عباره عن ام ار ان اي بيحتوي على لارج نمبر اوف رايبوسومال سب يونت اللي هم 100 رايبوسومال سب يونت، 100 بيترجموا نفس الام ار ان اي تو بروديوس لارج اماونت اوف سيم تايب اوف بروتينز. تاني حاجه بريزنس اوف 1000 كابز اوف جينز، طبعا زي ما انت عارف ان 600 جين بينتجوا الار ار ان اي، وبريزنس اوف بولي اديناين تيل ملوش علاقه، يبقى الاجابه A and B. Which of the following state indicates the occurrence of fatigue in one of skeletal muscles؟ the rapid consumption of glycogen stored in muscles. طبعا لما الماسلز زي ما انت عارف ان الماسل فاتيج هو شورتج اوف اوكسجين، ولكن نقص الجلوكوز بيبدا يعوضه عن طريق ان هو بيحول او بيعمل كونفرجن للجلايكوجين، بيحوله الى جلوكوز، وده التارجت الاساسي عندي في الماسل فاتيج، ان هو بيقلل او كونسامشنز من الجلايكوجين اللي موجود عندي في الماسلز. السؤال اللي بعد كده What is the difference between the two supports A and B؟ انت عندك هنا two supports من البلانت، واحده A والثانيه B، وبيقول لك what is the difference between them؟ بقول له طبعا ان ال A دي variable يعني strength of support طالعه ونازله، وال B stable، يبقى الاجابه هتبقى the support A is temporary and support B is permanent. البوينت اللي بعدها What is the difference between scalariform conjugation in Spyrogyra and reproduction in ponyfish؟
طبعا السكراليفورم conjugations انت عارف ان السكراليفورم او conjugation عموما ده بيتم under unsuitable conditions، والبونيفيش عادي جدا بتعمل sexual reproduction during suitable conditions، يبقى الكونديشنز. انما number of parents 2 و2، الفورميشن اوف جاميتس 2 و2، الفورميشن اوف زايجوسبور او زايجوت يبقى بردك الاثنين بيكونوا زايجوت، يبقى surrounding conditions. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what is the longest durations between two successive divisions of the following cells in human؟ والإجابة عندي primary oocyte و secondary oocyte. ده الانترفال تايم بتاعهم أو الوقت أو longest time بيستهلك وقت كبير جدا. السؤال اللي بعد كده which of the following confirms the type of twins inside the mother uterus in the 4th month of pregnancy؟ 4th month of pregnancy معناها بيحضرني إن البلاسينتا تم تكوينها، وبالتالي انا اقدر احدد هل دول ايدنتيكال توينز ولا فراترنال توينز عن طريق فورميشن اوف بلاسينتا وشكل البلاسينتا نفسه، سواء كانت هي 1 بلاسينتا او 2 بلاسينتا. لو 1 بلاسينتا يبقى ايدنتيكال توينز، ولو 2 بلاسينتا يبقى فراترنال توينز. البوينت اللي بعدها a woman has straddling surgical operations that done by ligations of the two fallopian tubes and after period of time she could deliver a child. How could this be explained؟ ربطت الفالوبيان تيوبز بتاعتها. ربط الفالوبيان تيوب ما يمنعش ان الاوفري شغال عادي جدا وهرموناته عادي جدا في البلاد فيزلز وبيطلع كمان ريليزنج اوفر، ولكن بيحصل ديستربنس ولكن ما بيتمنعش اصلا. طيب بقول له ان الست دي حصل لها بريجننس ازاي؟ بقول له using test tube babies technique. السؤال اللي بعد كده بيقول له pregnant woman in her second month of pregnancy in twins performed TB rays sonar to know the sex of embryo. The doctor told her that the embryos are two boys according to that determine. What is the reasons that make this woman pregnant in these twins؟ بقول له طبعا ان cleavage division of ovum fertilized by one sperm، يعني حصل fertilizations لاوفم واحده ب 1 سبيرم واحد بس، فكون لي الزيجوت اللي قدر يعمل ديفيجن بعد كده ويكون لي موريولا اللي اتقسمت into two identical masses ويكون لي identical twins. اما الباقي بيقول لك اوفم with 2 سبيرم، ده اجابه خاطئه تماما، لان الاوفا لو حصل لها 2 سبيرم بتبقى حاله ترايبلويدي، والحاله دي بتبقى لي سيلز قاتله والاميون سيستم مش بيسيبها. البوينت اللي بعدها when the line amino acids combine with glycine this will form. طبعا امينو اسيد فالين والامينو اسيد جلايسين الاثنين كومباين مع بعض عن طريق بيبتايد بوند. بيبتايد بوند between amino acid by condensations enzymes، يبقى هيكون بيبتايد بوند عندنا. The sequence on DNA is TAC on the DNA so the amino acid will be. طبعا لو انا عندي سيكونس على دي ان اي تقول تي اي سي يبقى الكود بتاعها اسمه اي يو جي، يبقى ده اول كود عندي، يبقى اول امينو اسيد اسمه ميثيونين امينو اسيد، اجابه بي. The number of amino alkyl acids that enter in the building structure of proteins. الامينو اسيد 19 امينو اسيد بيبقى عندهم الكايل جروب، ولكن واحد بس بيبقى عنده هيدروجين بديل عن الالكايل جروب وهو الجلايسين امينو اسيد، وبالتالي انا بختار خلي بالك معايا 19 امينو اسيد اللي عندهم الكايل جروب بيشاركوا في تكوين البروتين. البوينت اللي بعدها type of codons on mRNA 2x-3 so the number of amino acid present on the mRNA. بقول له 2x-4 لان انا بعمل ماينس للستوب كودون، ما بيترجمش الى امينو اسيد. insertion of growth hormones genes into mice وده recombinant DNA then left for a period then allow it to make mating and produce individual هتطلع دي تبقى double side than parent after injections. Polyploidy consists of 12 amino acids so the maximum number for codon in the mRNA 13. بعمل بلس الستوب كودون لان الامينو اسيدز ما بيعبرش عن الستوب كودون. البوينت اللي بعدها translation process taking place in. translation بيتم inside the cytoplasm. formation of protein دايما في السيتوبلازم، اما transcriptions inside the nucleus. function of reverse transcriptase enzymes. تكوين reverse transcriptase enzyme هو formations of single DNA strand from mRNA، ان انا بكون single strand من ال DNA في داخل ال MR او من ال mRNA، وده اللي بيتم عندي داخل الفيروس اللي عنده RNA بيبقى عنده reverse transcriptase enzyme. السؤال اللي بعد كده بيقول لي represents code for amino acid CCC UGA UAA ATC.
ATC ده جينيتك انفورميشنز، UAA ده السب كودونز، UGA السب كودون ما لهمش امينو اسيد ما بيترجموش، ولكن CCC ده اللي اقدر اعتبره كود عادي جدا للامينو اسيد. وبكده يبقى احنا انتهينا في الفاينل ريفيجن الخاصه ب مادة البيولوجي مع البروف خالد حسني من استديوهات اليوم السابع. أتمنى من كل الطلبة النجاح والتوفيق والتركيز على البوينت الرئيسية في الامتحان. أتمنى أن أنت تركز على كل كلمة بتتقال في الجيفن اللي هيديهولك في السؤال، وتقدر تستخلص المعلومة بتاعتك من السؤال، وتقدر تحصر السؤال ده في المكان المناسب في البوينت اللي أنت درستها. نركز على الكتاب المدرسة كويس جدا، نحاول نحل في البيت بدون استخدام كتاب المدرسة وباستخدامه، يعني نعمل 2 examples عندنا. أتمنى ليكم نجاح وتوفيق. شكرا ليكم دكاترة ثالثة ثانوي.